نحاولوا قشوا صح، نحاولوا سروالو وخلاوه زلوطي، لانه كان يعافر فيهم تدوني يشدوني كذا كذا، يتضاربوا، نحاولوا قشوا كذا وضربوه وبالركله، يعني دخلوا عليه داروا فيه المنكر، اغتصاب الله اعلم. انا السيد المروكي قلت له واش ما داروا له حاجه؟ قال لي والله ما على بالي، قال لي ما امورك ما هذه، قال لي ما نقدرش ناكد لك ولا ننفي، خاطر لو كان اكد لي ناكد لكم، بصح مادام ما اكدليش ما اكد. لكن قال لي عطاوه طريحه، قال لي لانه حب يقاوم يلعبها، قال لي يعطوه. هو يكذب يقول لك انا قلت له انت يا ماكش راجل، وانا قال له الناس يعطوك بالكف يا طحان انت ماكش راجل. على الاقل كون راجل، ما تقولش باللي ربعه يا عباد ربي، ربعه تاع مخدرات زاطلين هلكوك في راسك منا توريتي خاك وريت انت كنتو ضربوني منا هلكوك، وجا دوكا تحل في فمك وتقول انا قلت له بلع فمك، تقول له بلع فمك، خاطر وينك تبول تحتك يا الطحان، خلوك زلوطي عريان، خلوك كما جابتك امك، لو كان مش سطروك الجدرميه عطاوك كما يقول لك الناس لبسه داخلية لبستها وجاي تحل في فمك، قول حقروني وضربوني وخلاص، كون راجل طير الحركية تقبض ما يتخبى.